اوه اصلا زحت. جانيت، بعد بكره الاربعاء بدي اياك تلبسي لي ابيض. okay حياتي، بس ليه بدك البس لك ابيض؟ لانه بعد بكره ريال مدريد بده يلعب، واكيد رونالدو بده يفوت جول. تكرم عينك حياتي، بلبس ابيض. يي يي ليكي، وبكره الثلاثاء بدي اياك تلبسي لي احمر وازرق. okay حياتي، بس ليه احمر وازرق؟ لانه بكره برشلونة بدها تلعب، واكيد ميسي بده يفوت جول. okay يا baby، رح البس لك. يا عيني عليك، يا عيني عليك، حلوة عن جد حلوة. حبيت، انا حبيت. حياتي. ايه. اليوم شو بلبس لك؟ يا الليلة ما تلبسي شيء. ليه حياتي ما البس شيء؟ لانه الليلة انا اللي بدي العب، وانا اللي رح فوت جول. لوين لوين لوين؟ وقفي لك، وقفي وقفي. وقفت وقفت. وقفتي لي قلبي بسواقتك. لا يا زيد، ما عم سوق منيح. لك ريته عزرائيل يسوق فيك على جهنم الحمراء ان شاء الله. مين هيدا عزرايل؟ الاستاذ الجديد يلي بده يعلمني سواقة محلك. لك يا موت خدني، يا موت خدني. ولك يا بنتي صرت بدي، ولك بدي افسر لك للمرة المليون كيف بتمشي هالشغلة هاي اللي قاعدين فيها. بدي افسر لك هالدعسات لشو بدنا نستعملهم. يا استاذ عمول اللي بدك اياه، فسر اللي بدك اياه بقى، عن جد زهقت، صرت مقدمة شي 80 مرة وعم بسقط، قلتك ليه؟ والله أنا بقول كل الحق على التأس ما عم بيساعد. معقول التأس؟ يا عمي بشرفك بدي اخذ هالدفتر معه. إيه ولا يهمك اخ الله ما بيكملها مع حدا. شو؟ ماشي ماشي. لك يا بهلة، ايه لا يا نهلة، لك يا نهلة يا بنتي يا حبيبتي، بدي افسر لك كيف هذه بتشتغل، هذه اللي قاعدين فيها. ايه. لكي شفتي دعسة اليمين؟ هيدي للبنزين. دعسة الشمال للدبرياج. يعني إذا رفعتي إجرك اليمين بتوقف السيارة. وإذا رفعتي إجرك الشمال بتمشي السيارة، فهمتي؟ طب وإذا رفعتهم اثنيناتهم؟ بيجيك الدفتر على البيت وبلا فحص. شو عم تعملي يا نهلة؟ يا استاذ عم جرب جيب الدفتر على البيت، هيك بركي اذا بوصل انا على البيت بكون واصل قبلي. يلا يا دفتر خلصني يا موت. المشاهدين، للسنة الجديدة رح يكون معنا ضيف غير شكل، فريد من نوعه، بيعقد بيجنن، صوته رائع، صاحب الأغنية الطربية، صاحب الصوت البديع، المطرب أبو بديع. ولك شو أبو بديع ليه؟ أبو وديع، أبو وديع، شو أبو وديع؟ بعرف بعرف، بس أنا حبيت أقول على القافية الصوت البديع أبو بديع. إيه وشو رأيك أنا أقول لك على قافية يا دولي قومي فلي؟ لا لا أبو وديع، خلينا أول شيء أسألك، بتحب أطلب لك شيء؟ إيه اطلبي لي الدرق. لا قصدي قهوة أو شيء. قهوة؟ وراس أمي بجنازتك بدي أشرب قهوة مرة. أبو وديع سؤال، في أعرف كيف شايف مستقبل الأغنية اللبنانية؟ مستقبل؟ بده إصلاح وتغيير جذري. شو؟ شو عم بتلمح؟ ما تكون عم تلعب على الحكي وتلطش على السياسة. وراس أمي ورب العالمين اللي خلقني عم تلعب برزنامة حياتك. لا لا بلا سياسة. أنا اللي غير الله بلا سياسة. بأمرك بأمرك، أنا بأمرك. كمواطن عايش أنت بهالبلد، شو رح تعمل لما بيصدر القرار الظني؟ بدي أعمل سي جديد. عن جد؟ شو رح تسميه؟ بحبك يا بالمار، وانت يا بالمار. وقفة إعلامية لتغيير الملابس الداخلية. رح نبقى هون مهما العالم قال، وما بنترك عون، ما بنرضى بدل، ورح نبقى هون مهما العالم. يا ويلي يا ويلي، يسعد سقستمكم، لا قصدي اقول يسعد صباحكم. يا عم نسيتوني انتوا يا ولدك شو طيبين؟ شو عم تعملوا هون نص طريق يا ويلي يا bonjour ويلي. مسيو، بمناسبة السنة الجديدة جماعتنا بتتمنى لك الخير، تفضل. هي بعرف انتوا اكثر شيء بتحبوا الخير. monsieur monsieur monsieur، نحن جميعا بنحب الحياة ونحن بنتمنى لك سنة حلوة، تفضل. نسيت ما بدي كرامتي. هيدا اكيد حضرته من 8 اذار لانه مبين من لون الجاكيت، برافو. لا يا حبيبتي ولا شو عميا، اكيد اكيد من جماعتنا، مش شايفة قنينة البيرة وعلنا بايده. حبيبتي من عنا الزلمة. يا حبيبتي شو بالقوة من عنا. حبيبتي من عنا عم يا ويلي شو حلو، يا ويلي شو حلو. إيه يلا يلا اتعبسوا فيي، اتعبسوا ويلي شو حلو. يلا يبعد عنكم اولاد الحلال ويتعبسوا فيكم اولاد الحرام وينتفوكم تنتيف، انتوا بدكم تنتيف، انتوا عم يتخانقوا علي انا القطرميز، عم يتخانقوا علي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. يا اخي ليكوا شو ليكوا شو، ما تتخانقوا، انت خدي نص واعطيها الى النص. لا مسيو no، ابدا ما فيك تكون بالنص. يا ويلي وين ما بدي في يكون، عجوانب او بالنص، عصروني مثل الليمون وانزلوا فيي شرب ومص. هلا ثنية ما بقاش تعصبني، انت بدك تنقي ميلي من الميلتين معنا. يا ويلي انا في نقي الميلتين، انا لك انا عايش كرمال هالميلتين، انا لك انا بموت لا ابقى قاعد بين الميلتين. يا ويلي قاعد بين الميلتين حتى الوطن يستريح ولا بتغمض لي ولا عين، وعن خط الوطني ما بزيح. يا ويلي يا مسيو انسان شاعر ومرهف الحس مثلك، ما معقول ما معقول يكون مع هالفرقه الظلاميه هيدي يلي عايشه بالعتم. بالعتم يا ويلي بالعتم، دخل عتمك انا احلى شيء بالعتم، احلى شيء بالعتم، كلهم بالعتمه حلوين وكلهم بنفس الطعمه، طوال قصار وناصحين، هن واحد بالعتمه. يا ويلي ما تعصبني، بدك تنقي موقف من الموقفين، بدك توقف مع الصح. اخ واقف يا عمي، واقف، طلع فيي، واقف الانسان، واقف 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 دايما دغري وصح، ما رح اتعب يا نسوان، ولو عطر الوطن فح بشمه وبعبته كمان. انت معنا. لا مش بدك تقف معنا. لا حبيبي بدك تقف معنا. يا عمي واقف يا عمي، صدقوني واقف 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 واقف. يا العمى بقلبك، هلا فهمت عليك. لا مش ازهر ومشوي. لكن مشوي انا، نطفوني نطفوني، تعي نطفيني، ايه اضربوني نطفوني، يو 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 نطفيني، يا ويلي شو طيبين. اخ اخ انا وحدت هالازارين وصاروا مثل الاخوة، وحتى ودكة هالوطن رخوة. يا ويلي روح ايه ايه يا مشوي يا مشوي.